السلام عليكم الغزالات، كيف راكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هاد la vidéo، انا جالسة مع راسي وطاحت لي واحد القضية في بالي. اصلا هي déjà كتشغلني و déjà انا كنبقى نفكر فيها وانا نقول جالسة مع راسي ونقول ضروري نبارطاجيها معكم ونعطيكم الفكره. يعني المهم هي هذه فكرة وكيبقى الراي ديالكم، بغيتو تديروا بالفكرة ديروا بها لانها غتنفعكم في حياتكم يعني الجاية وفي الجيب ديالكم، خصوصا غتنفعكم في الجيب ديالكم ويعني في الاقتصاد. بمعنى الجيب هو زعما الاقتصاد، وغتنفعكم بزاف. يعني هادشي علاش انايا كانت ديما كدور لي في راسي، ولكن ما عمرني فكرت نحط شي فيديو. دابا جيت نشارك معكم هاد الفكرة هادي وجيت نشارك معكم هاد القضية اللي كدور لي في راسي، وكنتمنى انها تعجبكم وتستافدوا منها. أنا اهم حاجة عندي هي انها تعجبكم وتستافدوا منها وتاخذوا منها، يعني هاد الفيديو ما يمشيش هكاك خاوي، المهم تاخذوا منه افكار. والفكرة هي انا بغيت نهضر على هادوك les supermarchés الكبار. هادوك بزاف ديال الحوايج كيديروهم. حنا يعني يعني كناس كنمشيو كنتقداو، يعني ما كنردوش البال، ولكن الا عطيتهم لكم ووضحت لكم فكرة ربما تبداو تردوا البال، وفئه كبيرة غادي تبدا كتخدم العقل ديالها وغادي تبقى تستنتج. المهم اول حاجة ملي كندخلوا les supermarchés، اول حاجة ما كنلقاوش فيها نهائيا المكانه، يعني الساعة كنلقاوش المكانه. يعني كتدخل بغيت نبين لكم المكانة ديالي، زعما شي حاجة واعره. المهم قلت لكم فاش كتدخلوا من الباب، ما عمرني انا شخصيا ما عمرني شفت شي supermarché داير المكانة في الدخلة ولا في الخرجه ولا الداخل ولا. المهم كدور حتى كتعيا وانت علاش ما كيديروهاش؟ هذه النصيحة الاولى، علاش ما كيديروهاش؟ باش الانسان ملي كيدخل تما خصو ينسى l'entourage ديالو، خصو ينسى حياته. يعني بحال واحد الوقيته كتدخل داك ال supermarché كتوقف حياتك، خاصك تبقى غير مع دوك المنتوجات ديالهم ومع داكشي اللي شنو كيبيعوا ومع داك هذا. يعني داكشي هما كيخليوك انك تنسجم تما كاينات ويبقى لك الوقت ديالك وانت كتقدى وانت كتهادي. هذه النصيحة الاولى، يعني الانسان فاش يكون غادي يعني يحدد الوقت ديالو، شحال ديال الوقت غادي، شحال ديال الوقت خصو يدير في هذاك ال supermarché، تقريبا نص ساعه، ساعه. المهم خصو يدير مكانه في يديه ولا التليفون ويبقى هو تيدور، هو كي يعني خصو صافي يقضي شغلو ويمشي. الحاجة الثانية وهي انهم عندهم بزاف ديال les facilités ديال les paiements. ملي كتمشي لتما كاينات يعني ما كتلقاش صعوبة في شي حاجة نهائيا. عندك الفلوس كتخلص، عندك TPE كتخلص، يعني هما عندهم déjà TPE كتخلص ب carte guichet. يعني مهم هما انك تشري، عندهم الغرض انك تشري، ما عندهمش غرض انك تخرج هكاك. المهم اللي بغيت نقول لكم وهو ملي كتخلص بال carte guichet، حنا كاملين بصرانا ديك carte guichet وكاملين حنا كنقولوا حقا ما خصنيش نهز الفلوس. وانا بصح كتوقع لي كنهز الفلوس في carte guichet، كنكون غادا هكا ما كنحتاجش الفلوس، يعني هي كندوز بها وهذا ولات عجباني، يعني في اي حاجة كنستعملها ما بقاش كاع كنهز معايا فلوس. يعني الانسان خصو يرد البال انه ملي يدخل تما كاينات راه هذيك ما كتحسش دابا الفلوس عندك ما كتحسش بهم مني كتخرجهم، يعني من ال carte guichet، يعني من البنكه اللي عندهم ما كتحسش، ما كتشوفش الفلوس شحال خرجتي. يعني مني كتكون في يدك الفلوس هكذا، كتكون الفلوس في يدك يعني حاس بيها وكتشوف فيها وكتشوف شحال من زرقات ماكينات وكتحط فيها قلبك، انت كتحط في هذيك. Surtout اللي كنهضر انا ما كنهضرش على الناس اللي عندهم الفلوس، كنهضر على دوك الفئة اللي مسكينه متوسطه، الفئة اللي فقيره، الفئة اللي حتى هي باغا يلا باغا كتنتعش ويلا باغا يلا بدات كان في les supermarchés وداكشي. المهم هي هاد الفئة اللي كنهضر، مع الناس اللي عندهم فلوس راه اصلا محتاجينش. المهم ما عليناش، قلت لكم ملي كتشوف ديك الزرقاء كتحط قلبك تيضرك، ملي كتحط الاخرى قلبك تيضرك، ملي كتكون كتحسب فيها ولا عطيتيها الفلوس هي كتحسب معاها بقلبك، كتقول لا كثرت، المرة الجاية ما خصنيش ناخذ اكثر من هذا الجهد هذا. اما الا كيف قلت لكم بالكارطه راه ما كتحش بهم، صافي كتولف صافي، ومرة اخرى كتعاود وكتعاود الغلط وما كتردش البال. المهم الحاجة الاخرى وهي بالنسبة المهم هذه غتجيكم تافهة، ولكن انا بالنسبة ليا ولا ليهم هما راهم عندهم يعني شوف ما نستاهلوا حتى شي حاجة، يعني 50 فرانك، 10 فرانك راه هما عندهم راه ما كيزهقوش فيها. فهمتوا؟ يعني مثلا بغيتي تمشي لل supermarché، دي معاك ال sachet ديالك باش غادي تجمع، ال sac ديالك باش غادي تجمع داكشي اللي غتاخد، التقضيه ديالك غتجمعها في ال sac وغادي تجمعها وغادي تزيد، فهمتي؟ يعني الانسان ديما يدي داك ال sac. حنا كنقولوا وراه ما بقاش اخوتي ب50 فرانك، راه بدرهم، راه ما يجمع لك حتى قرعه الموناضه. سميتو ال sac ديال 7 دراهم راه ما يهز لك حتى الدجاجة كامله، راه صغيور 7 دراهم. والله العظيم ديك المرة مشيت 7 دراهم، خشيت فيه كرتونة وبديت كندور في عيني، مشيت شريت واحد اخر ب7 دراهم عاود بزاف. 7 و7 هي 14 درهم، وهما عاطينها لك، والله ما هما سنتيم ما يزهقش. هذيك الورقه، ديك ال ticket اللي كيطبعوا لك فيها شحال شنو خديتي شنو خديتي، هذيك كتخلصها، هذيك كتخلص من جيوبنا، كنخلصوا حنايا من حنايا كنخلصوا لهم كلشي، transport اللي باش كيتحركوا، هذاك الضو باش كيخدموا، الماء، الخدامه، كلشي راه من جيوب المواطنين باش كتخرج. المهم حاجة اخرى، يعني هذه يعني كقضية رابعه غادي نقولها لكم انا كراي شخصي، من الاحسن ومن الافضل من هادشي كامل باش نقول لكم ان هذوك les supermarchés يعني اصحابهم ناس واصلين فين وفين. يعني من الاحسن اننا نمشيو عند الناس الدرويش. الدرويش شي انا نقول لك واحد تاخذ مثلا هاد حنا دابا هاد الدرويش، ما نقولوش زعما الدرويش هذا، يعني انا كنهضر لكم على هادوك الخزين ولا هادوك اللي كيقولوا لهم المهم حنا كنقولوا لهم، ما تنقولوش الخزين، هنا في طنجه كيقولوا الخزين، حنا كنقولوا الهريات. الهري، مول الهري غادي تمشي لعندو، غادي تدي السلعة اللي بغيتي وثمن كينقص لك في الثمن. كي عنده تا هو القلب وعنده احساس، كيحس بداك داك السيد اللي جا كيتقدم منه، كيقدر يعطيك ال cadeau. يعني والله العظيم الا كيقدر يعطيك حليوه، يعطيك بيمو، يعطيك شي حاجه. المهم بعدا كاينه تا بالضحك وهادي، والله العظيم الا وكتمشي فرحان وناشط وما ما مقولبك ما مقولبو. هادوك راهم تيمصوا لك دمك، حتى حاجة ما كيعطيوها لك هكا فابور، كلشي بالخلاص بالخلاص، وانت يعني خارج فرحان وهذا وانت راه اودي. مهم ما عليناش. قلت لكم بالنسبة للهريات راهم صراحة اثمنه عندهم مناسبه. حتى راه خديتي غير كيلو العدس، كيلو العدس راه كيوزن لك وكيعطيك الفابور. هادوك والله عدسة حبه العدسة اللي عطاها لك والله حتى كيزيدها لك في الميزان، والله ما يعقل عليك. حبه العدس، حبه الروز يزيدها لك، يزيدها لك في الميزان، يزيدها لك في الفلوس، سنتينات وداكشي بهذا ما يعقلش عليك. ما راه كيف قلت لكم الهري بعدا كاينه والله الهري راه كيوفي كيدير بوجه الميزان وكيدير. وهذه كنصيحه، كبعض النصائح اللي انايا يعني كنشوفها وكنحاول انني éviter ها في حياتي، حاولت ن partager ها معكم باش نتوما تستافدوا منها. المهم الا استفدتوا من هذا la vidéo وعجبكم، كنتمنى انكم ت partager وه. الناس كاينين بزاف الناس اللي مساكن غافلين، حيت راه هادشي ديال la commerce والله الا كيأثر بزاف على العقل الباطني د بنادم. يعني من الاحسن partager هاد la vidéo باش اللي ما يعني ماشي ما عارفش، حنا كاملين عارفين، غير الانسان كيتساهى وكي صافي كيقول لك هذاك كلشي موجود وداكشي مستف ومنظم وزوين، كيجيني ساهل نهز هادي وندير هادي والاسمنه، غنمشي عند مول الهري. اختي راه الهريات راه ولاو تبارك الله، ما نعاود ليكش. راه كاينه اللي كتمشي supermarché باش تباها، ها حيت جاره ديالك ال chariot وغاده وتقول لصاحبتها وجارتها انا غادا لل supermarché، وهي راه الهري تا هو ولا عنده داكشي مستف ومنظم وهذا، ديري عينك هكا واللي بانت لك اراني هذاك اراني هذاك اراني هذاك. كاين des supermarchés اللي ولاو ماشي supermarché، كاين هريات اللي كتمشي كتهزي بيديك بحال راك في سميتو، كتبقى غير مسالة ديال نتيا اش باغا. حيت حنايا دابا حنا المغاربة ولا فينا ديك التباهي والشنعه، ومشيت supermarché بحال ما عرفت شنو، مشات صنعت في ال supermarché، ال supermarché بحال ما عرفت شنو، مشى يعطيها الفلوس. المهم ما عليناش، كان هذا الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. معكم اختكم سلمى ميس سلمى، تهلاو ليا في راسكم.